عرفت فين شحط الله تخون. طاكسي خويا، عافاك عافاك، عتقني دغيا، عافاك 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 دغيا، عافاك اخويا عافاك. اختي انت جيتي وركبتي، راني ما خدامش، راه كنتسنى في client. غير طلع ونشرح لك، غير طلع عاوني، راه تابعيني غيقتلوني، عافاك اخويا غير طلع عاوني، عافاك عافاك. واختي تاش من تابعيني؟ تما حنا في فيلم امريكاني. اختي الله يرحم لك الوالدين، نزلي راه تابعني الدري. عافاك اخويا عافاك، الله يسهل عليك، عافاك اخويا عافاك. شطبك احلاش الدري فين مشى تا هو؟ واخويا باش نعرف شنو طاري هنايا، راه ما فاهم والو. سمعنا التفرزيطه، الدريه عندها عسل اليوم، وحنا نتكلفوا باش يكون هنا. اش حرك انت بحال؟ خويا عرسه ولا عرسك، نتوما كديروا العرقله دابا. فين هو هاد خونا؟ لا عافاك، شنو بغيتو عندي؟ حشومه عليكم، عافاك الله يسهل عليك، حرام عليكم، شنو بغيتو عندي؟ لا. ايه وايه، ويلا بلا ما تجبدي لينا المشاكل مع باك. مشكلة، يا ربي دوز هاد النهار بخير ولا خير. ويلا ويلا سيدي سيدي وسيدي بحالاتي. مشكلة هاد، لا حيت نعاون الدرية هادي ولا نتسنى عشيري شطبك احلاس. زيدي تي زيدي. وتي زيدي طلعي وتي زيدي. مالك اخويا، شنو بغيتي؟ واش ما تخلصتيش في طاكسي ولا شنو هو؟ اش بغيتي؟ يلا مشي يلا. شوف باش نعرف شنو بينك وبينهم اختي، انا راه ما فهمت والو في هادشي. ناري الشاب اليوم يعرف بان ايه هربات، غندبر عليها ما فيهاش. انا راه ما فاهمش شنو طاري. اخويا عافاك ونشرح لك كيفاش. اش غتشرحي لي؟ اش تشرحي لي؟ راه الدري عشيري خليته. عافاك اخويا عافاك، لا نسينا نشوفو. الله يخرج هاد النهار بخير ولا خير. ناري حال حال يومك حال. انا غادي انا غادي، انا عندي يا اخويا عافاك الله يسهل عليك. شوفي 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 واش جايين، شوفي واش جايين. هما جايين يا اخويا. ما يمكنش. انا معاك انا معاك. اي واحد راه كنسخن. ولا خلنا مشات، ولا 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 شنو ولادي، ولا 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 ولا. وكي بقيتي؟ شوية. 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 شوية، ايوا راه الحمد لله وليتي هي كتحسن ان شاء الله. رجعنا في الله، نتمنى نرجعوا لصحتنا. بوياد عندك واحد ديالك واحد الخبار تتفرحك بزاف. شنو هاد الهضرة هادي؟ يسمعنا اخبار الخير. كاين على الخير، ولدك هز طاكسي ومشى خدم. ونهار كبير هذا، انا عييت معاه باش يخدم فيه، ونتمنى يبقى خدام فيه ديما. يا ربي. دارك ما قبل علينا. أو شكون اللي هضر دخلت مع ولدي؟ ويلي. شوف دار داركم، ما كاينش اللي غيدوي معاك ولا غادي يأذيك هنايا. ياك خويا ما غادي يجي حتى شي واحد. شوف سيري جنب الراحة، خاصك شي حاجة. يلقاوني هنايا، ما بغيتش نرجع عندهم، ما رجعت غير قتلوني. ولدي. شتك جيتي بكري، وشكون هي هاد البنت؟ الوليدة راه بحالي بحالك، حتى انا راه ما فاهم والو. بقيت تابعينا شي ناس نجمش للدار، هادشي اللي كاين. ويلي تابعينا، ويلي وليدي، علاش جايبها ليا للدار لاش؟ ها؟ الوليدة انت راكي عارفين كيفاش تربيت، ما يمكنش لي نخلي بنت تابعينا ونخليها بوحدها. خالتي والله ما كاين شي مشاكل، غنعاود لك وغادي تفهميني. والله ما كاينين شي مشاكل، ديريني بحال بنتك وغنشرح لك. ما كاين حتى شي مشكل، عاونوني. ويلا عاودي لي بنتي خنسمع. اش غنقول لك خالتي، المشكل ديالي انا هو بابا. صباح الخير بابا. اهلا. كيف صبحتي؟ بابا. سمحي لي سدينا. غير خليك يا بابا بلا ما نعذبك، اصلا انا تعطلت، غنمشي la fac دابا، تعطلت. لا غير خليك بنتي الله يرضي عليك، سمحي لي واحد الدقيقة بغي نهضر معاك. اجي اجي. لا بنتي الله يرضي عليك، اجي طريحي، بغي نهضر معاك شي موضوع مهم. تفضلي جلسي. تعطلت بابا، ماشي مشكل. ماشي مشكل، ما تمشيش كاع، فين كاين الاشكال؟ مرحبا بابا، الله يسمعنا اخبار الخير. بصراحة ما كاين غير الخير، والموضوع اللي بغيت نتكلم معاك فيه كيخص زواجك. الزواج بابا، عرفني ما كنفكرش في الزواج دابا، عرفني باغي نكمل قرايتي وعندي بزاف ديال الاحلام، باغي نولي طبيبه. شوفي يا بنتي الله يرضي عليك، مصلحتك انا اللي عارفه، انت راك مازال رمانه مغمضه، انا اللي كنشوف الامور. جا انسان اللي كيستحقك ولد الناس، ما بقاوش نهضروا هذيك الهضرة الخاويه. تزوجي وكملي قرايتك، فين كاين المشكل؟ شكون اللي قال لك حبسي قرايتك انت كاع؟ بابا راك عارف بابا، القراية والزواج راه ما كيتلاقاوش، نكمل قرايتي ومن بعد نشوفوا الزواج، الزواج باقي عليه الحال. شوفي يا بنتي الله يرضي عليك، الهضرة اللي نقول انا هي اللي كاينه، بلا نبقاو نناقشوا بزاف. غتزوجي وسالينا. بابا واخا، شكون هو هذا اللي غادي نتزوج به انا؟ شوفي يا بنتي، حنا راه ما غنجيبوش شي واحد برا اللي ما يستحقش، عرفتي على من كنتكلم؟ ولد الحاج السي عبد الغفور. لا بابا ما يمكنش، بابا انا مستحيل نتزوج بهذاك بابا، لا ما يمكنش. علاش ما تزوجيش بيه؟ ولد الحاج السي عبد الغفور شريكي، كنعرفوه كيعرفنا. الا كان في راسك شي بنادم خور ولا معمره راسك بشي plan قوليها ليا من هنا. بابا انت عارف مزيان هذاك السيد اشنو كيسوى، عارفه مزيان بابا، عطيها غير البنات والقصاير والزوبه، باغي تزوجني ليه مازال؟ في الاول وفي الاخر انا اللي كنعرف مصلحتي. سالات الهضرة. ايوا اش وقع من بعد؟ حتى وصلت الوقيته ديال الزواج. صافي كلشي هو هذا، كلشي موجود. traiteur دير mise en place، les serveurs بلاصتهم. يلا الله يرضي عليك، صيفط لي صحاب الدقة المراكشيه والجوق، راه الناس كيتسناو، راه المعروضين جاو. يلا يلا الله يعاونك. عمو سلام بابا، راه صونا ليا قال لي راه كلشي موجود، خصنا دابا غير نهزو الطوموبيل باش نمشيو نوصلو على اهل. مزيان، العروسة موجودة؟ عمو العروسة راه موجودة، راه قريبه توصل. شوف ولدي الله يرضي عليك، بلا ما نحتاج نوصيك، بنتي ديرها بين عينيك. ها هو راه كنعرفك انا، انت راه عينيك زايغين وعز عليك الزوق. ويلي عمو رانا وين الحلال. حاج. مالك ياك لاباس؟ حاج بنتك هربت. كيفاش هربات؟ فيك شتو الحمير؟ يلا تحركوا قلبوا عليها دابا خلاص. عمو شنو هادشي واقع والناس والقاعه، شنو نديرو معاهم؟ شوف ولدي السيمو الله يرضي عليك، تهدن، كلشي غيكمل بخير وعلى خير. وهذيك البراوشه راه غنجبدهم من تحت الارض، الدراري خدامين. يلا معايا. والبقية راك عارفه انت. الله يا بنيتي الله، واش باقي شي حد يجوج بنتو دابا بزز؟ كاين خالتي كاين، بابا انا على قبل الفلوس والمصالح ديالو يقدر يدير اي حاجة. صافي الوليدة خليها تمشي ترتاح. ايا نوضي بدلي حوايجك، مشي تشربي عشاء. ديري شو واقع هنا؟ فين هو يوسف؟ الطاكسي كان هنا. يا ربي السلامة يا ربي. خير الوالي بخير، كيبقى شي شوية. شوية ولدي، قالت لي امك خدمتي في الطاكسي. الوالد راه خدمت في طاكسي، راه الحمد لله راه بخير غاديين. مالك جيتي في هذا الوقت؟ لا الوالد، راه واحد ال client كنت حاطه حتى الدار، داكشي علاش دخلت. المهم شوف، انت ما دير في بالك والو، شرب الدواء وارتاح ليا. تا بلاتي اصاحبي، شكون؟ كاين امك؟ لا ما كايناش. حاول واحد الاسبوع. باغيك باغيك باغيك. دخل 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 بعدا وغيني، دخل بعدا. شنو دابا؟ ندير لك شي قهوه؟ ندير لك شي حاجه؟ وانت غازي دغيا. تقول لي فاش باغيني، ياك ما كاين باس؟ تا ودي تا طاري لي واحد المشكل كبير، خلي على الله وصافي اصاحبي. مشكل؟ ما تقولش لي هذيك الدريه اللي جبتي راه pièce، هذيك خيشي اللي هربتي بها، قالوا لي غتزوج بها. تزوج بها؟ نيري تشوما، تا شو الدار قداش والموبلات وفلوس عندكم، مقابليننا حنا عندنا الكريان والقحط والله. خويا السلام اخويا، ما عندي ما نقول بزاف. تما حنا فين ساكنين؟ راه ساكنين فوق منكم وانتم لتحت. حنا ديما تنشوف هذيك الزبيده غادا غادا جايه. غدا غدا. غادا غادا جايه. ودابا انت عارف كل شيء، ولكن اللي ما عارفش هو باها واصل، وانا خفت يدير لي شي حاجه. ما نكذبش عليك عشير، وبغيتكم كاملين الدراري تجمعوا وتكونوا معايا. نكونوا معاك في شي حاجه خفيفه، ماشي في الناس واصلين نمشيو نتضاربوا مع شي ناس اخرين، مع هاد الفقراء، مع بوشنتوف، مع الناسين. بان لي بحال هادو شعبيين بعدا نعرفوا كيفاش نتعاملوا معاهم. خويا هادوك واصل راه وصلونا ليه. ياك عشيري، هادي هي الرجله. صحاب لي كيف كتفي الساعه، ما شفت منك والو، خليت لك الراحه. انا غنمشي في حالاتي وبقى مطايف مع درب فقراء. ياس. والله تعرفش اخويا ما غاديش تفوت. وتفت معاك الباب، الوالده راه غتجي، الله يعطيك ما تاكل. واش نقول لك اخويا، السمطه راه كدور، غتجي عندي غادي تسمع مزيان شنو نقول لك. تعب شويه على الباب، تا عندك غير خاميه في براكه وضرب لينا حنا الباب شاوي 70,000. هذاك الواصل لا صايب داك الحبس، حنا باش نصايبو الباب. هاني هاني يا صاحبي، وانت مورا الشجره تا فينك والعمى؟ هاني انت صافي، الشك الشك صاحبي. لا ما صاحبي ما والو، واش كدوخ يوسف ولا مال؟ تا السيمانه ديال préparation قهرتيني، قهوه الدار غنقزو فيلا، في الاخر تابعني بيتك دوك السق نازل لاقي واحد مشبح وصاحبي معول عليك اتسوق بيا الطاكسي، ما لاقيك ما والو. اخر مره ندخل معاك هادشي l'affaire انا باش تعرف. وا سفيان، انت باش كتعجبني. واش دابا انا غنشفر بالطاكسي هكاك؟ عرشقات ليا نشفر الطاكسي وغادي نمشي، انت راه affaire طويله طرات ليا. دابا قول لي يا خويا يوسف، هاد l'affaire ديالك اهم من l'affaire ديالنا اللي سيمانه وحنا كنبريباريو عليها؟ واش دابا انا عمرني خليتك في la merde؟ انت راه داخل على العامر. دابا شوف، الصاك جبتيه؟ جبتو. والفلوس كاينه؟ كاينه. من دابا فلوس كاينه وكلشي موجود، غنعاود لك من A حتى ل Z. يلا نمشيو هادشي. الشي علاش واضح حنا فيها مشكل هادي. فين هي ايش جاي بوحدك؟ حاج، ما عندي ما نخبي عليك، اي هربات مع واحد مول طاكسي. ويلي، كيفاش مول الطاكسي؟ صافي ولدي سيمو، تهدن، calmer روحك، الليله تكون عندك وكل شيء غادي يكمل على احسن وجه ان شاء الله. مني ولا مول طاكسي هرب بها، نتوما شنو اللي مخدم معايا انا السطوله؟ ولكن ما تخافش الحاج، عندك واحد الخبار غتفرحك. هاي رقم المأذونية ديال المول طاكسي. صافي انا نتكلف، يلا سيروا حيدوا عليه. مازال ما بانتش، ما لقيتوهاش. لقاو عيطوا لي، حيد الله يعاون. شنو درتي؟ كاين شي جديد؟ الحاج، راه حنا دايرين اكثر من جهدنا، عطينا شي 3 ايام اخرى الحاجه تكون عندك. اش هاد البساله واش هاد التعطال؟ سيمانه دابا وباقي ما درت والو. انا راه كيبان لي هاد l'équipe كامله غادي liquider ونجيب équipe اخرى اللي غادا تعرف تخدم وغتقضي لي الغراضات. اختصار طقه هو اللي غيفاري لي هاد المشكل. فين هو؟ باقي ما بانش. الحاج، طق راه علمناه، راه هو جاي في الطريق، قريب وصل. جابك الله ولدي الطقه، انت اللي تقوم بهذه المهمة وتفري لنا هذا المنام. حاج انا موجود، مرحبا. بنتك نحضرها نحضرها. الله يرضي عليك ولدي الطقه، هذا هو ظنو فيك. شي خدمة كيديرها الكامبو اللي قال لك ايوب هي اللي ديرها، صافي. سمعني اش غنقول لك. اول حاجة غتعطيني الكريمة ديال الطاكسي. هي الاولى، كون هاني دابا غتوصل. هذا هو العنوان ديالك. تبعني، هذا هو ال matricule ديال الكريمة. وا وليدي، هذيك البنت اللي سيمانه وهي عندنا هنايا، كيف نديروا لها وليدي؟ حتى كتخلقنا شي مشكل وحنا عاد راوش. والوالدة راه ما كاين لا مشاكل لا والو، اصلا هاد البنت هادي ما شفنا منها حتى شي حاجة خايبة. وا ولدي، انا متفقه معاك ولدي اللي قلتي، ولكن راه خفت عليك وصافي وليدي. كوني هانيه الوالدة، ما عندك مناش تخافي. صبر صبر، هي جاية. انا خالتي عمرت لك واحد البريريت ديال اتاي، غتبقاي تفكريني بيه. طاكسي يوسف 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 خويا الطاكسي. طاكسي؟ مال طاكسي؟ طاكسي اخويا يوسف، طاكسي. وتحرك الطاكسي. خالتي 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 خالتي. طاكسي يوسف. سفيان، لا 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 صاحبي لا، ريح ريح. لا يوسف راه الطاكسي تحرق، ما عندك ما دير دابا خويا. لا عطا الله عطا لا الله عطا الله خويا، عطا الله لا عطا الله عطا الله. اللي عنده الطاكسي. اريح والله حتى غنديرو اخويا الحل، والله حتى غنديرو الحل. شوف شنو هو هاد الحل؟ اسمعني، شوف انا راه عقلي على وجهه مزيان، انا راه شفتو ملي كان كيحرك الطاكسي، والله حتى غنديرو الحل. انا عارف بلي الطاكسي. سفيان اصبر، انت راك خويا وانت راك عارف كلشي. ربا داك الطاكسي باش كناكلو وباش كنشربو، الا ما كانش راه ما عندنا من ناكلو. انت راك عارف ما خدام حتى شي حاجة، شنو غادي ندير؟ راني دخت اصاحبي، راني دخت. شوف يوسف اسمعني، فيق اصاحبي، كون معايا راجل. انا راك تحاسب شي حاجة غادي تطرا، ولكن انا خوك، الطاكسي ديال باك هو ديال با. انا معاك، انا معاك اخويا يوسف، انا معاك، انا معاك. صافي خالتي بركة عليك، راه البكا ما مزيانش لك. بركة عليك، بركة عليك اخالتي. بركة عليك. وانا شاكه بك بنيتي، انت هي السبب في هادشي كلشي. ها العار بنيتي لما سيري، ها العار بنيتي، الله يرضي عليك بنيتي لما سيري بحياتك وخلينا نعيشو. صافي خالتي كوني هاني، انا كنوعدك غدا غادي نوض، غادي نجمع حوايجي وغادي نمشي، وسامحوا لي على اي حاجة جات مني. اجركم الله اخويا في جوج حوايج، في الاب ديالك وفي الطاكسي. مشى معاك العصا. اخويا راه نجيك الصراحة، واحد خينا راه تشكى ليا من باك الله يرحمه في هاد النهار هذا. ال compteur كندير ليهم غزاوه او من سيدي عثمان صاحبي العين سبع 40 درهم، باك ولا inDrive مبقاش طاكسي. ويلي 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 ويلي. لا حول ولا قوة إلا بالله. مخيطر لا ما تزيد عليا. ربي اللي عالم بيا خويا. وقع لي الطاكسي، رب الله يرحمه ويوسع عليه. وتا يا ربي السلامة، ما عمر الطاكسي وقعت فيه شي حاجة، سبحان الله العظيم. شركبتي فيه تا وديك خيتي منحوسه. ومخيطه اش وقعت هاد الهضرة هادي؟ سير قلب ساعة بخرى، الله يرحم لك الوالدين، راه ربي اللي عالم بيا والراس عامر. وبالصيف اخويا تباك زيد في الكونت والله يرحمه، وعاوتاني مركب معاك انت هذيك الدريه في الطاكسي، يا ربي السلامة. وبالصيف اخويا ما يتحرك، اش بغيت ندير لك انا؟ وزيدك عاوتاني وداك الواصل كنت ديتيني تانا كون حرق ليا دارنا، حفظني الله. شوف لا حول تنديرو ولا تاويل قوة في داك الباب اللي هرستي، البوانيه راه ما بقاش تخدم. طيتك كنعرف المخرج اللي حق الله. مازال ما بغيتيش ترجع، شو كيوليتي؟ ها هو باك مات، ها هو الطاكسي تحرق، سحاب لك هكا تعيش بخير. عمرني تخيلت غادي نوصل لهادشي اللي فيه دابا، وهاد المرة على قبل والديا غادي نرجع للبلاصة اللي كنت فيها، البلاصة اللي ما فيها لا رحمة لا شفقة. كنت حلفت بلي عمرني نرجع للطريق، ولكن دابا l'histoire عاد غادي تبدا. باش ندوي معاك صاحبي يوسف صاحبي، شوف فين صاحبي، ما تشيخش فيا ويلا طلع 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 طلع. Великой Победы! Ура! شحال من واحد عطيتو دمي طلع غبيدي، شحال من واحد صحاب لي راجل طلع في نادي، شحال من واحد دروغا ميوزك لعبة في ايدي، شحال من واحد شحال من واحد شحال من واحد. ماما سمحي لي لا بحياتي الضمة، كل بلان في راسو نطيحو نوضو نجري بلاناتي، هضر يوصل المشاكل في راسو مدخل الموضوع. شحال من واحد عطيتو دمي طلع غبيدي، شحال من واحد صحاب لي راجل طلع في نادي، شحال من واحد دروغا ميوزك لعبة في ايدي، شحال من واحد شحال من واحد شحال من واحد. كنعيشو لايف كيف ما بغينا ماشي كيف ما بغونا هما نعيشوها، دريم نستاكم بافريك فيم دير الشوها مرة دريم مرة. تم القبض على المجرمين، تمت المهمة بنجاح. مدة طويلة وانتم غابرين، ما سمعنا عليكم لا حس لا أثر. ما عرفناكم ميتين ولا حيين. جيتو وغبرتو، غبروا حيت غبروا، ولكن نهار طيحوا ورقة غيقراو الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. عندكم جوج اختيارات، يا غترجعوا يا غيسالي الفيلم قبل ما يبدا. ويا عشيري كنجري ورا نصيبي، عرقلني شرفي وانا موعد مصيري باللي غادي نكون.